المية السيل بتاخدها وتنزل البحر. ايوه حتى لو احيانا في ازايز في وسط الجبل عادي بتنزل تلاقيها في البحر. انا لاحظت كمان اصلا السيل جابها ونزل بيها المية عادي. احنا دلوقتي في وادي الوشواشي بنعمل كلين ابس عامة لطيف ان هي بدأت تنتشر في الفترة الأخيرة. يعني المفروض ان احنا بنعملها في جنوب سيناء في نويبع، حتى ناس كتير بتزورها. حاجات الناس اللي بتيجي تزور الأماكن، المشكلة مش في البحر بس، عامة البر برضو في مشاكل، البلاستيك والحاجات التانية دي مش بتتحلل أبدا. ان شركات محدودة هي اللي بتطلع المنتجات اللي احنا عمالين نلمها دي، تحط جزء من ميزانيتها في ان هي تلاقي بديل للبلاستيك وللحاجات التانية. البلاستيك مش بس هو مشكلة، هو جزء من المشكلة. شكرا اوريو، شكرا نسلي. شكرا شيتوس، كوكاكولا. في واحدة جوه مش عارف خلاص احنا ايه في فرق الحمد لله ما بين دلوقتي وما بين من سنتين فاتوا، وعملنا كده ان الناس زاد عندها يا جدعان. ايوه زاد زاد عندها الاويرنس، الجايدز بالذات ان هم يعني يخلوا الناس تلم وراهم الزباله في التريبس اللي بيعملوها. ويا ريت الكلين اب الجاي نطلع ما نلاقيش اي حاجه نلمها اصلا. بس الكميه المره دي اقل من المره اللي فاتت، دي حاجه معناها ان الاويرنس جابت نتيجه مع البدو. بالظبط. تاني حاجه ان برضه في يعني وايلد لايف بتتاثر بالبلاستيك، مش سمك بس، مش مارين لايف بس. انا كمان لاحظت ان اصلا لما تيجي تمسك، انا بلم الكوبايات كان في كوبايات بلاستيك يا سراج بتتكسر في ايدي. هي هنا في هارش كونديشنز اكتر من الميه مش بتتحلل بس بتفضل بلاستيك زي ما هي. هنا بقى بتتحول لمايكرو بلاستكس، فده مطبخ لمايكرو بلاستكس، فلما تروح الميه السمك ياكلها ما فيهاش بقى. دي حاجه اولا، يعني هو حتى في السيول والحتت دي هتلاقي اللي بينزل الميه بيبقى مليان نيوترينتس، فالسمك بيجي في الحته دي ياكل، فمعنى كده ان هياخد كل المايكرو بلاستكس اللي موجوده دي في الميه. دي حاجه المايكرو بلاستكس دي فانت برضه بياكلوها، فانت برضه بتدخلها في جسمك من غير ما توصل. غير ان الحيوانات البريه بتاكلها برضه، فانت دخلت في وسط الصحراء عنصر الوايلد لايف مايكرو بلاستكس بقى كله كونتامينيتد بيه، زيها زي الاوشن بالظبط. احنا ما ينفعش نهتم بالمارين بس ونسيب الاون شور. وده كان السبب احنا ليه الكلين اب اتعمل في وادي الوشواشي، وده يعني انا شايفه كلين اب مختلف.